Hello, my lovely students. I hope you and your families are all well. This is Lina Azam, your English teacher for this year, grade 11. Our lesson today is Unit 1, Period 2, Tips for Smarter Learning. But before we start, let's revise Period 1 and its most important vocab. خلونا بس قبل ما نبدأ نراجع الدرس الأول وكلماته. كنت أنا بعت لكم لعبة وأنتوا حبيتوها ولعبتوا فيها، خلونا نلعب ونراجع سوا. Now, let's start with our lesson. What's the title of our lesson? Tips for Smarter Learning. Let's study and identify each word. عشان نعرف معنى الدرس خلونا نعرف معنى كل كلمة بالدرس. Tips noun. Tips اسم. Pieces of advice يعني نصائح. Smarter adjective هي بالأصح comparison of adjective مقارنة صفة. بنقول smart smarter ذكي أكثر ذكاء. أصبح smarter أكثر ذكاء. Smarter adjective means more clever, more intelligent, أكثر ذكاء. Learning noun. Learning اسم means تعني studying يعني التعلم. And the opposite of learning teaching التدريس. So the title means معنى العنوان بشكل كامل pieces of advice for better studying نصائح من أجل تعلم أفضل وأذكى. Now let's move to study and identify the most important vocab at the lesson. دعونا نتعلم ونتعرف على أهم كلمات الدرس ومعانيها. They are highlighted. هدول اللي قدامنا الملونين باللون الأصفر. Read the lesson silently and guess the meaning of these words. اقرأوا الدرس قراءة صامتة وحاولوا تخمنوا معاني كلمات هذا الدرس. Have you finished؟ هل انتهيتم؟ هيا نتعرف على المعاني سويا. نبدأ بأول كلمة tips. توي لسه احنا تعرفنا عليها وعرفناها. tips noun اسم pieces of advices نصائح. أصبح tips means advices. smarter كمان تو تعرفنا عليها وعرفناها. adjective صفة means more clever, more intelligent الأكثر ذكاء. learning noun اسم studying بمعنى التعلم and the opposite is teaching العكس بمعنى التدريس. particular adjective صفة بمعنى special خاصة بشكل خاص. methods noun اسم بمعنى ways طرق or styles أو أنواع. labeled adjective means called يسمى. adapt verb
means change يغير أو يتكيف مع. distract means confuse يشتت. distract كمان verb. details noun small points التفاصيل الدقيقة. now let's study the lesson in details. خلينا نتعرف ونفهم معاني الدرس بالتفصيل. زي ما احنا متعودين ان نقسم الدرس لفقرات وكل فقرة عليها أسئلة. خلونا نبدأ بالفقرة الأولى. read paragraph number 1 from line 1 to 6 and answer these questions. يعني أنا حكتب أسئلة على هاي الفقرة وإحنا نحلها، بس أول حقرأ الفقرة وأترجمها معاكم. نبدأ بالفقرة tips for smarter learning نصائح من أجل تعلم أفضل وأذكى. traditionally schools tend to use particular teaching methods. يعني بشكل عام بالوضع الطبيعي المدارس تستخدم طرق خاصة بالتعلم. كل مدرسة لها طريقتها الخاصة either visual or oral using books, CDs and written text. يعني هم الطرق اللي بيستخدموها يا إما بتكون طرق تعلم مرئي أو تعلم سماعي، أو بيستخدموا الكتاب المدرسي، أو بيستخدموا CDs اسطوانات، أو بيستخدموا كتابات نصوص مكتوبة. Pupils who learn well with these styles are often seen as clever. الطلاب اللي بيدرسوا كويس بنفس الطريقة اللي تعلموها بالمدرسة، ولما يجي الأستاذ أو الأنتي بتسألهم الأسئلة وبيجاوبوا صح، بنسميهم هدول أذكياء. يعني هم أخذوا المعلومة وفهموها وحفظوها وبعدين إجوا جاوبوا كل الأسئلة صح، فإحنا لهيك بنطلق عليهم لقب أذكياء. while those who use different styles may find themselves in lower classes. لكن في حين إنه بعض الطلاب ما بتعاملوا بنفس الطرق اللي تعاملت فيها المدرسة، يعني ما بيدرسوا بنفس طريقة المدرسة، بنفس طريقة الأنتي. فالمقابل لما تيجي الأنتي تسألهم الأسئلة فما بيجاوبوا إجابات صحيحة، فعشان هيك إحنا بنصير نقول هدول مستواهم متدني التحصيل، وبنصير نطلق عليهم متدني التحصيل labeled as slow learners. شفتي ايش قلنا؟ اطلقنا عليهم متدنيي التحصيل او بطيئين التعلم. in reality لكن في الحقيقة they may be neither slow nor especially clever. لكن في الحقيقة لا، هو ممكن انه اللي احنا الناس اللي اطلقنا عليهم اذكياء هم فعليا هم مش اذكياء، والناس اللي احنا اطلقنا عليهم انهم هم ضعيفي التعلم هم فعليا مش ضعيفي التعلم. لو شوفي جملة اعتراضية but if they are treated differently. شفتي جملة اعتراضية؟ يعني هاي الجملة اعتراضية بدنا نركز عليها انه لو تم التعامل معاهم بطريقة اخرى. لو احنا تعاملنا مع الاذكياء بطريقة اخرى وسألناهم مش بنفس الطريقة اللي هم درسوا فيها وحفظوا فيها، يمكن ما يعرفوا يجاوبوا، ساعتها احنا حنسميهم انهم هم ما ضعيفي تحصيل. بالمقابل انه احنا لو تعاملنا مع هدول ضعيفين التحصيل بالطريقة او بأسلوب هم حابينه ويفهموا عليه، ساعتها لما نسألهم حيجاوبونا صح، فاحنا حنصير مسمينهم أذكياء. فمعناته إنه لا الأذكياء أذكياء ولا ضعيفي التحصيل ضعيفي التحصيل لو تم التعامل معاهم بطريقة مختلفة. لكن بدنا نركز على معلومة إنه إحنا لو ضلنا نسمي هذول ضعيفي التحصيل ضعيفي التحصيل، أضلني أحكي لواحد أنت مش شاطر، أنت سيء، أنت ضعيف تحصيل، قد ما أضلني أكرر هاي المعلومة هو حيصدق نفسه مسكين. They may begin to believe the label that others put on them. يعني حيصيروا مصدقين هذا اللقب اللي الناس حطوه عليهم.
but it doesn't have to be that way. لكن هو الموضوع صحيح مش على هذا النحو زي ما احنا فهمنا. Being more aware of your personal learning style can help you to take control of your learning by using techniques that work well for you. لكن لو انت كنت مدرك وواعي لطرق التدريس الخاصة فيك، هذا حيساعدك جدا انك انت تسيطر على تعلمك، وانك تستخدم التقنيات والوسائل التي تبلي بلاء حسنا معك، بتخليك انت فعلا تفهم الدرس، تستخدم الاسلوب الصح اللي هو مناسب لك. ففي المقابل انت رح تفهم الدرس، في المقابل اي سؤال رح تنسأله رح تجاوب عليه اجابة صحيحة، في المقابل احنا حنيجي ونسميك شخص او طالب ذكي. الان انا بعد ما قرأت وترجمت الفقرة الاولى حننتقل لاسئلة الفقرة الاولى. الاسئلة اللي قدامنا انا حقرأهم ونحلهم شفوي، وانتوا عليكم تكتبوهم وتحلوهم على دفتر الحصة، دفتر الإنجليزي، وتبعتوا لي الإجابة على كلاس روم. Paragraph number 1 from line 1 to 6. What are the traditional methods schools use in teaching? شو الوسائل الطرق التقليدية اللي بتستخدمها المدارس في التدريس؟ هاي الإجابة هنلاقيها على طول من line number 1. Schools tend to use particular teaching methods, either visual، هي الإجابة either visual or oral, using books, CDs and written texts. طرق التعليم المرئية والسماعية والكتب المدرسية والاسطوانات والنصوص المكتوبة. Number 2. Complete. Pupils who learn well with schools' teaching styles are often called space. الطلاب اللي بيتعلموا وبيبلوا بلاء حسنا بناء على وسائل طرق التدريس المستخدمة بالمدرسة، شو بنسميهم؟ We are often called them as clever. While pupils who use different styles may labeled as، لكن الناس اللي بيستخدموا طرق مش نفس طرق المدرسة وبتزبطش معهم، ما بيجاوبوش إجابة صحيحة، شو إحنا بنسميهم؟ as slow learners، يعني بطيء التحصيل. أصبحت الإجابة الفراغ الأول clever والفراغ الثاني slow learners. Number 3. Becoming aware of your learning style is important. إنك تكوني واعية ومدركة لطرق التعلم الخاصة فيكي إشي مهم. اشرحي، هاي زي مقولة واشرحي على طول حتلاقيها موجودة عندك بالفقرة وراح تجاوبيها مباشرة. Line 5. Becoming more aware of your personal learning styles can help you to take control your learning by using techniques that work well for you. يعني انك لما تكوني مدركة لطرق التعلم الشخصية الخاصة فيك حتخليك تسيطر على التعليم الخاص بك، وبالتالي تبلي بلاء حسنا مع التقنيات اللي بتستخدميها بدراستك. Now let's move to the next exercise. From the passage, give the synonym of. What does it mean? The synonym means the meaning of، يعني معاني الكلمات، المرادفات للكلمات اللي جاية هاي. prefer to، شو يعني prefer to؟ يعني tend to، يعني يميل إلى. special particular، يعني خاصة بشكل خاص. ways or styles، ممكن تيجي هاي الكلمة أو هاي الكلمة. means methods، طرق. students means pupils، طلاب. genius intelligent or clever، اللي موجودة عندنا بالفقرة clever عشان تكوني عارفة انه genius means clever، ذكي. called labeled، يسمى. in fact in reality، في الحقيقة. Now let's move to the next exercise. From the passage, give the opposite of.
توي أخذنا المرادفات، هلأ رح ناخد المضادات. هذا النظام الطبيعي اللي احنا متعودين عليه بأي فقرة. WH question, yes or no question, true or false. وأهم سؤال السينونيمز والأوبوزيتس. عشان تكوني مركزة، بدك تكوني مركزة جدا. بدي اللي من الفقرة، ممكن يكون في معاني أو مضادات أخرى أنت عارفاها، لكن بدي اللي من الفقرة. خلونا نشتغل السؤال. From the passage give the opposite of مضادات الكلمات التالية. teaching التدريس. شو معنى شو عكس التدريس؟ learning التعليم. similar متشابه. الopposite different مختلف. stupid يعني غبي. الopposite clever ذكي. higher الopposite lower. higher أعلى، lower أدنى. مش حكينا lower classes للصفوف المتدنية. inactive active لحالها نشيط. inactive الopposite يعني مش نشيط، يعني كسول. الopposite تبعها من الفقرة clever. general بشكل عام. الopposite تبعها particular. هيك احنا بنكون خلصنا كل حل ورقة العمل. هيها قدامك ورقة العمل، عليك تكتبيها وتحليها، تكتبيها على دفترك وتحليها وترفقي لي اياها على الكلاس روم. Now let's move to the picture. Look at this picture. What can you see at this picture? It's a spidergram or mind map. Excellent. ايش يعني spidergram or mind map؟ يعني اللي كنا نعملها شبكة العنكبوت، متذكرين زمان؟ أو المايند ماب خرائط العقل. شو يعني؟ يعني بنحط توبك رئيسي، عنوان رئيسي في النص، وبنطلع منه تشعبات. Look at this spidergram or mind map. It's talking about global warming، يعني عن الاحتباس الحراري. ومطلعين منها معلومات الويذر، الطقس، people الناس، السي البحر، land الأرض. قلتكوا هاي الصورة شو محتواها؟ يعني ليش جاية بهذا المكان؟ ليش؟ Excellent. It's an example for visual learners. Excellent. يعني ننتقل للفقرة الثانية بتبعتنا. Here are some tips on how to adapt your study to your learning styles. أمثلة كيف أنا أكيف ضلني متكيفة مع أكيف دراستي مع طرق التدريس المناسبة إلي. يعني في عندي tips، في عندي pieces of advice for visual learners. بس قبل ما أنا أحكيهم، could you give me examples of these advices؟ بدي انتو تحكولي، انتو تعطوني الإجابات. advices tips for visual learners. خلونا نسمع أول إجابة. Visual learners. Turn your notes into picture, charts, or diagrams. Don't have things around you that may distract your attention. Well done, Hala. Who can give me more tips, more advices for visual learners? Look at general ideas first before focusing on details. Use mind maps or spidergrams instead of written notes. Excellent, Hanin. I want one of you to give me all the advices. For visual learners. 1. Turn your notes into picture, charts, or diagrams. 2. Don't have things around you that might distract your attention. 3. Look at general idea first before focusing on details. 4. Use minds, maps, diagrams, etc. instead of written notes. Excellent, Shahid. Thank you, my hard-working student. Clap to yourselves. Now let's move to the paragraph and study each word. Visual learners يعني المتعلمين بالطريقة المرئية. هاي نصائح للمتعلمين بالطريقة المرئية. زميلاتكم عمال أعطونا إياهم النصائح، بس حنقرأهم ونترجمهم للناس اللي ما فهمتهم. Turn your notes into pictures, charts or diagrams. حولي النقاط تبعتك إما لرسومات أو لخرائط أو لدياجرامز عشان تكون أسهل عليكي بالفهم. Number 2.
Don't have things around you that might distract your attention. ما تخلي جنبيكي أي حاجة تشتت انتباهك. Number 3. Look at general ideas first before focusing on details. أول إشي بنطلع على الفكرة العامة للدرس وبعدين بنبدأ ندخل شوية شوية بالتفاصيل. Number 4 and the last one. Use mind maps, spidergrams instead of written notes. نستخدم خرائط العقل ونستخدم شبكة العنكبوت اللي احنا متعودين عليها بتحويل درسنا وبكتابة النقاط تاع درسنا عشان يسهل علينا الفهم، زي الصورة بالضبط اللي عمالنا شرحناها. خلونا ننتقل للنوع الثاني من أنواع المتعلمين oral learners. كمان هدول we need advices for these oral learners. Who can give me advices for oral learners? Learners record lecture or lessons to listen to later. Discuss ideas with other students. Excellent, Hanin. Another student who can give me more tips for oral learners. Read textbooks aloud when you're alone. For listen to quiet music while studying. Well done, Shahid. Now, could you mention them all, Hala? Oral learners. Record lectures or lessons to listen to later. Discuss ideas with other students. Listen to quiet music while studying. Read textbook aloud when you are alone. Excellent, Hala. Thank you, my lovely students. Clap to yourselves again. Now, let's study oral learners and understand each word. خلونا نتعرف على فقرة oral learners ونتعرف على كل معنى كلمة منهم. Record lectures or lessons to listen to later. سجلوا المحاضرات والدروس عشان نسمعهم لاحقا. Discuss ideas with other students. نعمل نقاشات بأفكار الدرس مع زملائنا. Read textbooks aloud when you are alone. لما تكوني لحالك اقرأي النص بصوت عالي. Listen to quiet music while studying. خلي موسيقى هادية شغالة وانتي قاعدة بتدرسي. هاي مجموع النقاط أو التيبس for oral learners. خلونا ننتقل لآخر فقرة physical learners. الناس اللي بتعلموا التعلم عن طريق استخدام الأيدي physical learners. متذكرين؟ خلونا ناخد tips for physical learners. Now, who can give me tips for physical learners? Physical learners. 1. Take frequent breaks when studying alone. 2. Learn new material while doing something active. Excellent, Shahid. Another student who can give me more tips for physical learners. Take subjects that include practical activities and field work. Work while standing up. Excellent, Hala. Now, Hanin, could you mention all the tips for physical learners? Physical learners take frequent breaks when studying alone. Learn material while do something active, for example, exercise. Work while standing up. Excellent, Hanin. And thank you for all you, my best students. Now, let's move to the paragraph and study it. Physical learners المتعلمين تعلما حركيا. Take frequent breaks when studying alone. لما تكوني قاعدة لحالك حاولي تاخدي استراحات متكررة ما بين كل فترة دراسة والتانية. Learn a new material while doing something active, for example exercise. يعني اتعلمي المادة الجديدة وانت بتعمل اشي حركي، اشي نشيط زي مثلا التمارين. Work while standing up. حاولي تشتغلي وانتي واقفة بتحسي بنشاط. Take subjects that include practical activities and field work. حاولي انك تاخد المواد اللي فيها نشاطات حركية، نشاطات عملية، زي المواد الكيمياء اللي فيها تجارب، الأحياء اللي فيها تجارب. هيك بنكون خلصنا كامل الدرس. بتمنى انكم تكونوا فهمتوه تماما وتعلمتوه. برجع بذكركم انه انا اديتكم ورقة عمل لازم نحلها وراح ارفق لكم اياها. ارجع كمان بالكلاس روم بدي تحلوها وترفقوا لي الاجابات بتاعتها. قبل ما ننهي درسنا بس خلينا نحل الاسئلة وننتقل لاكسرسايز نمبر 1.
Here are some more pieces of advice. Which types of learners are they for؟ هنا في نصائح زيادة أخرى غير اللي احنا درسناهم. بدنا نقرأ كل نصيحة ونعرف كل نصيحة تطبق على أي نوع من أنواع المتعلمين. Visual learners, oral learners or physical learners. Do something with your hands while studying. اعملي أشياء بإيديك وأنت بتدرسي. Excellent. Physical learners. Number 2. Use colored pens to highlight important ideas. استخدم الألوان الملونة عشان تعلم النقاط الرئيسية المهمة. Perfect. Visual learners. Number 3. Repeat materials aloud in your own words. تعيدي النص اللي درستيه بصوت عالي بكلماتك انتي. Excellent. Oral learners. Use flashcards when studying vocabulary. لما تدرس الكلمات استخدمي البطاقات. Perfect. Visual learners. ننتقل للسؤال الثاني. هذا السؤال تطبيق على سؤال الكلمات. شفتوا الكلمات اللي أول الدرس أعطتكم إياها كأنهم محطوطين ببوكس فوق، وأنا بدي أقول لك بالامتحان complete the following sentences with a word from the box. هم نفس الكلمات. خلونا نحل السؤال الثاني. Number 2. Replace the underlined words in these sentences with words from the text. The sentences are in the same order as in the words in the text. بدي الكلمة اللي تحتها خط أحط كلمة من الكلمات اللي إحنا درسناهم نفس معناها، وحتلاقوا ترتيب الكلمات اللي حتكتبوهم بالترتيب في النص. يعني مش إشي من فوق وإشي من تحت، لأ بالترتيب. نبدأ. number 1. There are several different ways of solving these problems. هناك طرق مختلفة لحل هذه المشكلة. ways. كلمة ways شو كلمة بنفس معناها من الدرس؟ methods. excellent. طرق. if you are called a clever child people expect you to do well. لو انت حدا مصنفينك بسموك طفل ذكي فإنهم بتوقعوا منك إنك أنت تبلي بلاء حسنا. called. what does it mean called in English? excellent. labeled. يسمى. number 3. she asked me for some pieces of advice about the best way to solve the problem. طلبوا مني نصائح عن أفضل طريقة لحل المشكلة. pieces of advice. tips. نصائح. number 4. teachers sometimes change material to suit the needs of their students. المدرسين بيخلوها المواد تبعتهم تتكيف مع احتياجات الطلاب، بيغيروها بما يتناسب مع احتياجات الطلاب. change means adapt. يتكيف مع. number 5. shall we look at the general idea first and leave the small points to till later. خلونا نطلع على الفكرة العامة بالأول بالدرس وبعدين ننتقل للنقاط الصغيرة يعني التفاصيل لاحقا. small points details. هيك بنكون خلصنا الدرس. بتمنى انه نكون احنا فهمناه وخلصنا كمان الأسئلة المرتبطة بالدرس. يعني it's time to say goodbye.